واش كلشي اللي كناكلوه عامر سرطان؟ هذا الشيء علاش مرتفع السرطان في المغرب. بعد الفيديو ديال الفرماج اللي فيه مواد مسرطنه واللي خرجت ONSSA كتكذب ديك الشيء اللي تقال، ها هو فيديو اخر كيهضر على البيموات والكيكات اللي كنعطيو لولادنا وانهم فيهم مواد مسرطنه. هاد ميريندينا كلشي تيعرفها، 2 دراهم، هي اللي معروفة مشهوره، حيت تنسكانيها تلقى فيها غير 0 على 100، نقطة خايبة بزاف. تلقاو فيها le E 450 i و le E 471 اللي تيقدروا يديروا امراض خطيرة بحال السرطان ولا الالتهاب. نزيد بهاد جينوفا، حتى هي تتشبه الميريندينا، 2 دراهم، جينوفا ايطاليانو ولا ما عرفت. نسكانيوها ونلقاو فيها حتى هي 0 على 100، فيها les additifs à risque، فيها des additifs بحال le E 341 و E 341 i. دابا راه كاين اشكالية حقيقيه، وهي ان الكيكات والبيمويات المغربية كيتستعملوا فيهم مواد اضافية صناعية كثيرة لواحد الدرجة كترجع القيمة الغذائية ديالها صفر. والسؤال هنا، علاش ONSSA كتسمح باستعمال هذه الكمية كاملة ديال المواد الصناعية في حلوى الاطفال، في حين ملي كتمشي لدول اوروبية كتلقى كيحاولوا ما امكن التقليل من المواد المضافة الى صفر مواد مضافه؟ واش زعما هما ما كيفهموش وحنا اللي كنفهموا؟